ziyarat Aminallah. Bismillaahir Rahmaanir Raheem. Assalamu alayka ya Aminallah fi arzihi wa hujjatuhu ala ibadihi. Assalamu alayka ya amirul Momneen. Ashhadu annaka jahadta fillahi haqqa jihadihi wa amilta bi kitabihi wattaba'ta sunnata nabiyyihi sallallahu alayhi wa alihi hatta da'aka Allah ila jawarihi wa qabadaka ilayhi bi ikhtiyarihi wa alzama a'daka al-hujjata ma'a malaka min al-hujaj al-baligha ala jami' khalqihi. Allahumma faj'al nafsi mutma'innatan biqadarika raziyatan biqaza'ika mula'atan bizikrika wa du'aika muhibbatun lisafwati awliyaika mahbubatan fi arzika wa sama'ika sabiratan ala nuzul bala'ika mushtaqatan ila farjati liqa'ika mutarawwidat at-taqwa ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك وإلهة وسبل الراغبين إليك شارعة وعالم القاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فاضعة وأصوات الداعين إليك صاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة عبرة من بكى من خوفك مرحومة والإغاثة لمن استغاث بك مرجوة والإعانة لمن استعان بك مبذولة وإداتك لعبادك منجرة وزلل من استقالك مقالة وآمال العاملين لديك محفوظة وارزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وأوائد المزيد إليهم واصلة وذنوب المستغفرين مغفورة وحوائج خلقك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك موفرة وأوائد المزيد متواترة ومواعظ المستدعين مؤددة ومنائل الظماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي النعماء ومنتهى منايا وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. اللهم صل على محمد وآل محمد.